السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طاجين بالبطاطا وجلبانه اللي كيجي في منتهى اللذة ورائع، بجوج ديال الاسرار اللي هما كيفاش ما يتحرقش لك الطاجين ديالك وكيفاش يوجد لك في مده اقل بطريقة اللي هي سهلة ومتوفره في كل بيت. نتمنى الا بغيتوا تعرفوا الطريقة تبعوا الفيديو للاخير. كنتي اول مرة كتشوفي القناة كندعوك تشتركي تفعلي الجرس باش يوصلك الجديد وما تنسايش j'aime الفيديو. اول حاجة غادي نشوفوا معايا هنا وهي العطريه اللي غندير في الطاجين. عندي هنايا شوية ديال الملح اللي كتبقى حسب الذوق، عندي معلقه صغيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ونص ديال الخرقوم عرق، عندي معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال البزار، جوج دروس ديال الثومه ونصف ضامه ديال زعفران. اما باقي المقادير فغادي نعرضهم مع الطريقة. كما كتشوفوا اختي الطاجين حطيته على النار كيسخن، زدت عليه واحد الكمية قليله من الزيت. هنايا لتحت استعملت غير الزيت النباتي، وكنحط عليه مباشرة القطع ديال اللحم على حسب المتوفر وعلى حسب عدد الافراد ديال الاسرة ديالك. كما انك يمكن ليك تستعملي الدجاج، يعني بحال اللحم بحال الدجاج. هنايا فوق اللحم غادي نزيد العطريه اللي هنايا كما كتشوفوا زدت عليها نص كاس ديال الماء، يعني العطريه اللي عرضت عليكم المرة الاولى كنزيد عليها، يعني كنخلطها بنص كاس ديال الماء وكنبدا نزيدها هكذا عبر دفعات. كما كتشوفوا درت شوية على اللحم ومن فوقه غادي ندير البصله. هذا سر من اسرار الطاجين باش ما يتحرقش ليك، هو انه ما تفرشيش البصله لتحت، يعني حطي الدجاج او اللحم مباشرة فوق الطاجين. صراحة راه ما كيتحرقش نهائيا. وهذه الطريقة هذه راه عن تجربه، حتى انا في الاول كنت كندير البصله كنفرشها تحت من اللحم، ودائما كنلاحظ انه الطاجين كيتحرق ولو انه يطيب على عافية مهيله كيلصق وكيتحرق. مني وليت كندير هكذا اللحم مباشرة يعني منه للطاجين، ولا يعني كيجيني الطاجين ديالي مزيان ما كيتحرقش وما كيعطيش فيه مذاق ولا ريحه ديال الحرق. هنايا كما كتشوفوا زدت واحد القطع ديال الخيزو، هنايا كيبقاو اختياريين، كنزيد عليهم حبه ديال المطيشه اللي كتكون مقطعه منقيه ومقطعه بالزريعه ديالها فوق من الجزر او فوق من خيزو، وكنزيد عليهم شوية من العطريه. يعني هنا العطريه غنديرها على 3 ديال الدفعات، درت شوية فوق من اللحم وشوية هكذا فوق من المطيشه والبصله، والما باقي غادي نديرو فوق الخضرة اولا فوق هكذا. يعني استعملت البطاطا مع جلبانه، وغادي نجيب الحبات ديال البطاطا وغادي نستفهم، يعني كتستفيهم بالشكل اللي بغيتي. يعني هنايا التزيين ديال الطاجين كيبقى على حسب الاختيار ديالك او على حسب الذوق ديالك، وكذلك حتى الخضرة كتبقى على حسب عدد الافراد اللي عندك. صراحة هاد الطاجين هذا كيجي بنين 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 بزاف، الطاجين ديال البطاطا وجلبانه صراحة راه معروف وكيجي لذيذ بزاف، وحتى الطريقة ديالو سهلة. يعني كنصبو كنغطي عليه وكنمشي نقضي شغلي، يعني ما كنبقاش كل مرة كنجي نطلع عليه اولا نزيدو الماء اولا، يعني غير داك الماء ديالو ديال اللي كيطلق اللحم وكتطلق البصله ومطيشه والخضره كلهم كيطلقوا الماء كافي باش انه كيطيب فيهم، يعني ما كنبقاش كل مرة كنزيد فيه الماء. انا بعد شوية الكاميرا باش يبان لكم يعني الطاجين مزيان. كيف ما كتشوفوا هنايا كنزيد عليهم الحبات ديال الجلبانه، انا عندي في المجمد، كنزيد عليه الكمية اللي بغيت على حسب الذوق. هنا تقريبا زدت واحد الكاس ديال العنبه اللي درتو ديال الجلبانه، كنحطها هكذا من الفوق، وهي بطبيعة الحال راها كطيح الجناب ديال الطاجين. كنجيب قطع ديال الطماطم اللي قطعتهم هكذا انصاف اولا قطعتهم هلاليات، بطبيعة الحال كتبقى بالزريعه ديالها. كنحطهم هكذا، يعني كيبقى كما قلت لك حسب الذوق ديالك. يمكن لك تقطعيها وتحطيها من الفوق يعني مربعات وتحطيها، يمكن لك ديريها هكذا انصاف، يمكن لك ديري حبه ديال المطيشه تقطعيها على 4 بلا ما تقطعيها كلها، يعني كتحليها بحال الوريده وتحطيها من الفوق. يعني هادشي كيبقى مسالة ذوق وصافي. اما المكونات هما اللي كنعرض عليك. وكيبقى التزيين اولا الطريقة باش كتقادي الطاجين كيبقى على حسب ذوقك. هنايا في وسط الحبة ديال المطيشه حطيت واحد ربع حبه ديال الحامض مصير مع واحد المزيود ديال الفلفله اللي حتى هما كيعطيونا واحد الطعم رائع للطاجين. والما باقي ديال العطريه كما كتشوفوا كنحطوها هكذا فوق البطاطا باش حتى هي كتجينا بنينه، وبطبيعة الحال كتاخذ حتى اللون. كما قلت لكم هاد الماء اللي درنا في الاول راه كافي. انا شخصيا كنسد عليه بالقفاله ديالو، كنخليه كنمشي نقضي شغلي حتى كنرجع، يعني كنعطيه الوقت ديالو، عارفه الوقت ديالو شحال كيهز ديال الطياب. كنرجع كنلقاه اللهم بارك ما محتاجش الماء وما فيهش الماء بزاف، يعني نقدر نطفي عليه في ديك الساعة ونحطو وكيكون طايب، حتى اللحم حتى هو كيكون طايب. وبالنسبة للقزبر ومعدنوس كنخليهم حتى لهاد المرحلة هذه عاد كنديرهم من الفوق، منهم تزيين وبطبيعة الحال منهم طعم. وهكذا كيكون التزيين ديال الطاجين سهلة. ومن الفوق كندير واحد هكذا واحد الكمية قليله تقريبا واحد ربع كاس ديال زيت الزيتون من الفوق. وهنا نقدر نسد على الطاجين ديالي ونخليه يطيب على خاطره. وبالنسبة للطريقة الا كنتي زربانه على الطاجين ديالك وما بغيتيش يتعطل، فقط كتاخدي واحد القطعة ديال ورق المطبخ اولا ورق الزبدة، كتحطيها هكذا فوق من الطاجين من فوق من الخضرة، وكتحطي عليه القفاله وكتخليه يطيب. راه كيوجد دغيا وما كياخذش وقت طويل. بالنسبة لي انا ما درتهاش حيت ما كنتش واقفة عليه وما كنتش زربانه على الطاجين، يعني غطيته غير بالقفاله ديالو وخليته كيطيب على خاطرو. هو هذا كما كتشوفوا مازال سخون وكيغلي، كيجيب هذا الشكل هذا. صراحة شي حاجة بنينه بزاف وطريقه رائعة، وكونوا متاكدين انه الطاجين ديالك ما غاديش يتحرق لك الا استعملتي هذه الطريقة، يعني حطيتي اللحم مباشرة فوق من الطاجين عاد حطيتي عليه البصله. نتمنى تجربوا هذه الطريقة وتنال اعجابكم واستحسانكم وتنجح معكم، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على جيم.